chers élèves, aujourd'hui, Inch'Allah, on va commencer un cours qui est très intéressant pour la chimie, en commençant par les espèces chimiques. Les espèces chimiques, هما المواد الكيميائية. Alors, qu'est-ce qu'une espèce chimique? Notion d'espèce chimique. En vous donnant quelques définitions. Un ensemble d'entités moléculaires. Il y a l'ensemble l'entité moléculaire تقدر تكون ionique يكونوا فيهم des ions بحال NO3 de moins يعني ensemble ديال c'est une molécule ionique كما شفنا العام اللي فات atomique يقدر تكون des atomes identiques يعني des atomes بحال N2, O2, ce sont des atomes identiques. Une espèce chimique est caractérisée par son aspect. L'aspect ديالو شنو هو؟ أول حاجة l'état physique. L'état physique راه شفنا في البريمير كوليج l'état physique de la matière. يمكن نقولوا l'état physique de la matière واش l'état solide واش l'état gazeux واش l'état liquide. هادو ce sont des états physiques. والكولور يعني لا كولور ديالها كيفاش دايره وكنميزوهم باغ سون نون الاسم كل اسبيس شيميك عنده الاسم ديالو وعنده سا فورمول شيميك صيغه كيميائيه ديالو اي باغ دي غروندور فيزيك. شنو هما هاد لي غروندور فيزيك؟ هي لا سوليبيليتي هي انها شي حاجه عنده بوها في شي حاجه دونك لو سوليب يعني élément soluble او اللي معروف هو لو سي ان élément اللي هو soluble وكنميزوهم بلا ماس فوليميك يعني الكتله الحجميه او لا دونسيتي اللي هي الكثافه. Une substance est constituée ou elle est constituée d'une seule espèce chimique. إلا كانت هاد لا سبستانس كتكون من espèce chimique واحد كنقولوا est un corps pur. ونعاودوا نقولوا انه في première année collège شفنا les corps purs ce sont des éléments qui contiennent un seul corps كنقولوا لهم des corps purs وشفنا انه الهواء ماشي corps pur حيت فيه plusieurs éléments O2 N2 وفيه le CO2 وفيه la vapeur d'eau donc ملي كتكون des éléments de différents composés ما كيكونش سميتو كور بور وملي كيتكون من ان سول كومبوزي كيتسمى كور بور. Identifier les caractéristiques des espèces chimiques dans l'organe en utilisant les 5 sens. Donc الحواس غنستعملوا الحواس الخمسه اللي عندنا والحواس اللي الخمسه اللي عندنا حاسه الشم والحاسه ديال الذوق والحاسه ديال السمع والحاسه ديال الرؤيه والحاسه ديال اللمس. دونك اون برونون كوم اكزامبل واحد الاورانج باغ اكزامبل اورانج ولا سيترون وغنشوفوا الحواس الخمسه لا في اللي هي الرؤيه توشي هو اللمس لو غو اللي هو الذوق لو دورون اللي هو الرائحه او السمع. إلا شفنا هاد لو جو ولا هاد لورانج الكولور ديالو واش كنسمعوه كنشموه كنذوقوه كنقيسوه ولا كنشوفوه لا كولوراسيون ما يمكنش يعني نحس بها يعني باللمس اولا نذوق باش نشوف لا كولوراسيون بطبيعه الحال بالرؤيه بلا في عاد باش كتبان ليا لا كولوراسيون. لودور ما يمكنش بالعين نعرف الرائحه بيان سور الحاجه الوحيده اللي نقدر نعرف بها الرائحه هي لودورون هي الحاسه ديال الشم. بريزونس دو لو الوجود ديال الماء واش الا قصت لو ليكيد نقدر نميز الماء مع مثلا مع الحليب او شي حاجه نو ضروري خصني الرؤيه لا في باش نشوف واش هو ماء او شي حاجه من غير الماء.
présence des gaz. Alors, من يتلونسا الغاز في شي في لا كويزين ما كنشوفش وكنمشي نو كنشم عاد كنعرف انه كاين الرائحه ديال لو غاز وعاد كنمشي نشوف واش كاين اون فويت او لا. دونك لي غاز دائما كنديروهم بلودورون اللي هي الرائحه. سون غو سكري هي من السميه سون غو سكري المذاق ديالو حلو ولا فيه السكر وبالتالي كنديروا المذاق اللي هو لو غو. سون غو اسيد بطبيعه الحال لو غو حتى هو كيكون اسيد. بيان après remarque les 5 sens ne détectent pas toutes les espèces chimiques dans l'organe. Les sens ne suffisent pas pour approfondir la connaissance du produit. Orange, il faut réaliser des tests analyse chimique. Donc peut-être واحد اللحظة هاد الأعضاء كاملين وهاد الحواس كاملين ما كيبقاوش نافعين بعض الأحيان. كنكون مضطر باش ندير دي تيست اناليز شيميك باش نعرف اوتر شوز. وهاد لي تيست شيميك عندنا 4 باش كنعرفوا البريزونس دو لو بلا الحاسه ديال الرؤيه وباش نعرف واش كاين السكر بلا الحاسه ديال الذوق وباش نعرف باغ اكزومبل واش كاين باغ اكزومبل واش كاين الحموضه بلا الحاسه ديال الذوق اوسي. دونك كنكون مضطر باش ندير دي تيست. و بروميير تيست هو هذا اللي غتشوفوا vérification de la présence de certaines espèces chimiques dans l'organe à l'aide d'un simple test. هذا التيست هذا puisque il est simple donc نقدروا نديروه chez nous à la maison. Les tests chimiques permettant de confirmer la présence ou l'absence ديال واحد l'espèce chimique اللي بغيتها. Parmi les tests كنديروا test de sulfate cuivre anhydre. هاد السلفات cuivre anhydre خدمنا به في الاولى اعدادي وخدمنا به في الثالثه اعدادي. une fois تسمعوا sulfate de cuivre anhydre ما معنى anhydre جايه تقريبا من hydro و hydro ça veut dire الماء présence de l'eau. le sulfate de cuivre anhydre كنستعملوه باش نبينوا الوجود ديال الماء. donc pour détecter l'eau. alors absence de l'eau poudre blanche. الا ما كانش الماء هذيك البودر هذيك الحبيبات ولا واحد الماده هذيك الماده اللي كنضيفوها كتبقى بيضه ما كيطرا عليها حتى شي تغيير هي اصلا بيضه وكتبقى بيضه. absence de poudre blanche qui implique l'absence de l'eau يعني كتقول لك ان لو ما موجودش. ولكن هاد لا بودر هذه ملي كتولي بلو كتقول لك انه راه كاين دو لو بريزونس دو لو لا بودر بلانش اي بلوي او لا دوفيان بلو. كيفاش كتكون على هذا الشكل هذا فوالا. دونك هاد لورانج ولا السيترون كنحطوا فيه هاد لا بودر ها هي بلانش كنحطوه فيها هنايا كتولي لنا بلو. هنا كنقولوا انه هاد لورانج il contient de l'eau. bien la poudre blanche blouit l'orange contient de l'eau. هذه la conclusion qu'on peut conclure. donc vous souvenez que le sulfate de cuivre anhydre sa présence pour déterminer la présence de l'eau ou l'absence de l'eau. Donc نديروها باش نبينوا la présence ou l'absence de l'eau. كندوزو le deuxième test la liqueur de phényl.
la liqueur de phényl, un test اللي كيبين لنا لا بريزونس ديال واحد الحاجه اخرى. شنو هي هاد الحاجه اخرى؟ هي لو غلوكوز او لو سكر. نقدر ناخذ دو بان نشوفوا واش فيه دو غلوكوز، نقدر ناخذ اوسي لورانج نشوفوا واش فيه لو سكر ولا لا، اي بلان دو شوز. الوغ الا درنا هاد لو برودوي اللي هي لا ليكور دو فينيل، هي واحد السائل، هو سائل اللون ديالو كي داير بلو، هو بلو، الاصل ديالو بلو، كيبقى بلو سا فو دير ابسونس دو سكر. الا درتو في ليليمون اللي بغيت نشوف واش فيه لو سكر كان بلو سا فو دير يا با دو سكر. الا ولا روج بريك تبدل اللون ديالو الروج بريك، فوالا لو بريزونس دو سكر، يعني بريزونس بعض المرات عا كدير فيه ليكور دو فينيل كيولي روج بريك، وبعض المرات حتى كدير له الشوفاج عاد كيولي روج بريك. دونك بريزونس دو سكر و parfois plus chauffage le liqueur de phényl devient rouge brique بحال هاد كيما غتشوفوا في الصوره. دونك هنايا هاد لا ليكور دو فينيل كيولي روج بريك بحال احمر اجوري. دونك لا بريزونس du sucre résulte changement de coloration du liqueur du phényl en rouge brique. Donc c'est la conclusion qu'on peut conclure. كيبقى لنا le test de pH. pH شفناه l'année dernière في 3e année collège كنشوفوا به l'acidité ou la basicité. C'est de détecter la basicité ou l'acidité. كما قلنا le pH entre اقل من 7 كيكون اسيد، pH supérieur à 7 كيكون بازيت، و pH اللي كيكون est égal à 7 كيكون neutre. Donc كيكون عندنا l'élément ديالنا à étudier، وكيكون عندنا des cathodes هما اللي كيعطيوني le pH. automatiquement هذاك لو كاثود كيعطيك واحد لو شيفر كيلكونك. هذاك لو شيفر الا كان تحت 7 غتقول انه اسيد، الا كان فوق 7 تقول انه بازيك، الا كان ايتيغال 7 تقول انه نوتر. دونك هذا هو لو كاثود كما كتشوفوا هنايا، وكيعطينا اوتوماتيكمون لا فالور اكزاكت. دونك لو بي اش انفيريور ا 7 l'orange contient de l'acide. الا كان inférieur à 7 نقولوا اسيد، وبيان سور ان l'orange كيكون اسيد quel que soit l'orange ou le citron. بجوجهم ce sont des acides لانه inférieur à 7. يعني اللي كنسموهم الحوامض، من الحوامض علاش؟ لانه حامض اسيد. اخر تيست هو اللي كنبينوا به لاميدون، النشا اللي كيكون في الخبز باش نعرفوا ان هذا الخبز هذا فيه النشا او لا. كنديروا تيست دو لو ايودي، ماء غني باليود. اليود كيكون في الملحه، هذه ماده كتكون في الملحه. تيست دو لاميدون هي اكتشاف الوجود النشا من عدمه. كاركتيرستيك دو لو ايودي، ابسونس داميدون النشا اصلا كيكون جون، يعني ابسونس دو لاميدون يعني داك لاميدون هو جون ما طرا عليه حتى شي تغيير. ولكن من كيولينا لاميدون بلو هنا كنعرفوا انه راه كاين النشا. دونك بريزونس داميدون لو ايودي devient bleu. فوالا كيما كتشوفوا هنايا هاد ليماج، هذا ان مورسو دو بان وعندنا سوليسيون ايودي كيما كتشوفوا انها جون، وكنديروا كيلكو غوت لا كولوراسيون بلو غادا للنوار شي شويه. دونك il y a ici de l'amidon. La coloration bleue, le pain contient de l'amidon. La remarque qu'on peut prélever ici, mise en évidence les lipides. Les lipides, هما les corps gras. Les corps gras, مثلا بحال مثلا l'huile. En flottant énergiquement la substance attestée sur une feuille. يعني كنحطوا ديك لا سبستانس ديالنا في واحد لا فوي دو بابي. l'apparition d'une tache translucide كتكون هذيك لا tache نصف شفافه teste la présence de lipides.
Donc, en flottant énergiquement, énergiquement ou mécaniquement, avec la substance attestée sur une feuille de papier, même que l'apparition d'une tasse translucide شفافة teste la présence des lipides. Par exemple, مثلا ممكن نديروا ورقة ديال الزبدة وكنديروا قطعة من ديال الزيت في ديك الورقة كتولينا ترونسبارون bien sûr. Classement des espèces chimiques. Classement des espèces chimiques. Espèces chimiques organiques et inorganiques. شنو هي une matière organique كيما كنقولها ديما هي واحد لا ماتيير جايه من واحد l'être vivant qui respire يقدر يكون animal يقدر يكون végétal ويقدر يكون humain. Donc اي ماده كنجبدوها من هاد les êtres vivants كتسمى une matière organique. ولا ماتيير inorganique هي جامده كنجبدوها من باطن الارض. مثلا الخروف خدينا الصوف ديالو سي اون ماتيير اورغانيك. الشجره خدينا لي فروي ولا لي فوي ديالها سو سون دي ماتيير اورغانيك. الانسان خدينا الشعر ديالو سي اون ماتيير اورغانيك. On appelle espèces chimiques organiques les espèces dont la combustion في الاحتراق ديالهم conduit à la formation de dioxyde de carbone et de l'eau. من كنحرقوا كيما شفنا في الدوزيام اني كوليج من كنحرقوا اون ماتيير اورغانيك كنشوفوا في النواتج كنشوفوا لو ديوكسيد دو كربون اي دو لو. وكيفاش كنكشفوا على الديوكسيد دو كربون؟ بتعكر ماء الجير لو دو شو دوفيان تروبل ولو كنشوفوها بلا ميثود اللي قلنا قبيله سلفات دو كويفر انيدر دوفيان بلو. Les autres espèces sont des espèces chimiques inorganiques. مثلا بحال الحديد بحال الحجر بحال السيمه بحال الرمله des espèces chimiques inorganiques. Voilà بحال كما قلنا les espèces chimiques organiques بحال الكول والالكول كنجبدوه بعض المرات من les déchets ديال des végétales. مثلا les déchets ديال les légumes et des fruits. Le méthane بعد المرات هو كنجبدوه من les déchets ديال les fruits وديال les légumes. Le glucose كنجبدوه من الخبز والخبز راه كانت déjà une plante. Donc هادشي كامل ce sont des matières organiques. On l'a prélevé à partir des espèces des éléments يقدر يكون humain, végétal ou animal. Après, des espèces chimiques inorganiques, بحال الفير, بحال الكويفر, le chlore, le sodium, etc. Les espèces chimiques naturelles اللي كنلقاوهم في لا ناتور وكاين des espèces chimiques synthétiques. بحال مثلا نعطيكم مثال دانون الوقت مثلا دانون ديال الفريز الوقت ديال الفريز كنعطيكم يعني ما كيكونش بزاف ديال النكهات ولكن الوقت ديال الفريز ما كيبقاش كنبداو نصنعوا في المختبر نكهه اللي كتشبه لينا الفريز وانا ما كناكل كيصحاب لي انني كناكل الفريز ولكن هادوك عا نكهات وديكولورون. دونك ملي كيكون الوقت ديال الفريز راني كنعطي الفريز ناتوريل سي ان اسبيس شيميك ناتوريل وما كيكونش الوقت ديالو كنصدق صانعو في المختبر وكيولي سينثيتيك. Donc les espèces chimiques naturelles et synthétiques. Les espèces chimiques naturelles sont celles qui existent dans la nature بدون منازع. جبدتيها من لا ناتور وكليتيها كتسمى ناتوريل. درتي عليها واحد التغيير يعني دخل فيها الانسان ودار فيها واحد التغيير كتسمى synthétique. Une espèce chimique synthétique sont préparés par l'homme à l'aide de transformations chimiques dans un laboratoire bien sûr. Exemple des espèces chimiques naturelles بحال le sel. Le sel كنبخروا الماء ديال البحر وكنحصلوا على le sel. اذا جبدناهم من لا ناتور. Le sucre مثلا قصب السكر كنديروا واحد الغانساج ديال هذاك القصب السكر وكناخذوا السكر. لا لين حتى هي الفريز
مثلا du banane يعني à l'échelle de l'industrie. Les espèces chimiques synthétiques بحال l'aspirine. ضرني راسي بغيت ناخذ اسبرين هذيك لاسبرين مصنعه au sein de laboratoire. Les aciers بعض الادويه يعني منهم لاسبرين وكاين بلان دو شوز مثلا بعض العصائر اللي كيكونوا نسبه كبيره سينثيتيك بعض العصائر. Voilà. Remarque, quel que soit naturel ou synthétique, une substance est constituée d'une ou plusieurs espèces chimiques. واخا تكون naturel ولا synthétique راه فيها plusieurs espèces chimiques اللي حنا ما عارفينهمش وباش خصنا نعرفوهم كنديروا des analyses chromatographiques etc. داكشي غتشوفوه ce qui vient d'après. Donc ماده مثلا الليموناد مثلا l'orange فيها plusieurs espèces chimiques. البنان فيهم plusieurs espèces chimiques. اي ماده خديناها ما يمكنش نلقاو فيها اسبيس شيميك وحده كنلقاو فيها بزاف ديال العناصر الكيميائيه. فوالا نتمنى نكون قد وصلتكم وقربت لكم شويه لو كور ديالنا. سي ان كور تري سامبل كيكون فيهم في الاغلب الاحيان دي كيسيون دو كور. في الاغلب الاحيان دوني لا ديفينيسيون عطيوني لي كيلكو اسبيس شيميك عطيوني لي تيست اللي غنقدروا نخدموا بهم. دونك هذا الدرس هذا في الاغلب الاحيان فهو حفاظه ما كيكونش فيه صعوبات كبيره. جو سويت بون شونس ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. ا بلوس.